مرحبا بكم في نطيب عندك ومرحبا بكم في كوزينه ديال لاسيور. اليوم جيت باش نعطيكم بزاف ديال الافكار اللي غتسهل عليكم حياتكم اليومية باش حتى نتوما توليو تعطيو لكل قيمة. اليوم غادي نصوبوا pain de mie وغادي نديروا فيه ثلاثة ديال الحشوات مختلفة، وغادي ناخذوا صدر ديال الدجاج اللي غنخرجوا منه جوج حويجات يكونوا زوينين وبنان وباسهل طريقه. اول حاجة غادي نبداو بال pain de mie ديالنا. دقيق ديال الزرع، فرينه، الشوفان، خميره العجينة، الزنجلان، زريعه الكتان، السانوج. نحطوا هاد التعجن. دابا غندوزو للمرحلة الثانية وكنحطوا العجينة، نسرحوها هكا غير بيدينا، نحاول نجمع جنيبات ونحطها في قلب ال moule. ملي كيخمر كندخلو يطيب في الفران على درجه حرارة 200. دابا ندوزو نشوفو الحشوات اللي غادي نستعملوهم في ال pain de mie. الحشوه الاولى اللي غادي نحتاج ليها زيت، البصله، ندير شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، شوية ديال الفلافل، وغادي نفقس على واحد جوج بيضات، سير معنوس وطبعها وغنهز البيض. داك ال pain de mie ديالنا ولا الساندويتش ديالنا نعطيوه واحد اللوين يكون زوين. نفس المقله كنديروا الزيت، الساندويتش ديالي نخليه يتحمر على الجنيبات بجوج. الحشوه الثانية شوية ديال البيض مسلوق، بصيله اللي شحرتها في الزيت والملحه والبزار، la dinde fumée، شوية ديال الخس، فروماج محكوك، ندير شوية ديال الملحة وشوية البزار ديال الزعتر، فروماج كتجي على هذا الشكل هذا. الحشوه الثالثة اول حاجة غناخذ مقلة، زيت، بصله، فلفله حمراء، خويزوه محكوكه. دابا غندير شوية ديال الملحة وشوية البزار، نحط الخضرة ديالي هنا، thon، معدنوس، بيض مسلوق، fromage râpé، l'avocat اللي معستها واحد شوية، والحشوه ديالي ها هي واجدة. دابا غادي ندوزو للسديرات ديال الدجاج اللي غادي نخرجوا منهم جوج شكيلات زوينين. الشكل الاولاني غنديروهم صويبعات، والشكل الثاني غادي نديرو على شكل دائري اللي غيكون اللي هو cordon bleu. غادي ناخذ الصدر ديال الدجاج، غادي نطحنو، شوية ديال الملحة، بزار، سكينجبير طري، وكنطحن. ها هي وجدات. هاد الكمية اللي طحنا غادي نقسمها على جوج. الكفيته الاولى غادي ندير ليها شي شوية ديال البابا، الكفيته ديالي الاولى ها هي واجدة. الثانية كندير ليها داك شوية ديال les épinards اللي حنا شحرنا، ندير ليها بطاطا مسلوقة. كناخذوا الزيت وكنشكل منهم هكذا. دابا غنشوفوا الشكل الثاني. غناخذوا هاد ال cercle هذا، كناخذ واحد الكمية ديال الدجاج، شريحة ديال la dinde fumée مع الساندويتش، نسد الكفيته ديال الدجاج من الفوق. من بعد ما كملتهم دخلتهم ال congélateur باش كيسهل عليا نبانيهم. هنا عندي البيض، chapelure، دقيق، شوية ديال البزار، ملحة، شوية السودانية. دابا غادي نخليهم كيتقلاو، غنقليهم على جوج جويهات، خاصهم يكونوا مذهبين. وفي الاخير ندوزو نشوفوا كاع داكشي الزوين اللي شاركت معكم اليوم في هذه الحلقة. الاقتراحات ديال اليوم هما هادو كيف ما كتشوفوا معايا. ال pain de mie اللي صوبنا ديال الدار اللي كيجي زوين. بالنسبة لصدر الدجاج اللي خرجت منه جوج اقتراحات، درنا les nuggets بالبطاطا و les épinards ودرنا ال cordon bleu. هادشي كامل باش حتى انت تولي تعطي لكل قيمة قيمة. لو سيور باش كل قيمة نعطيوها قيمة.